المصري عن الإنتاج انتظارا وتوقعا بما سيأتي. هو لا يعرف إلى أين سيسير وماذا يقدم. مستقبل السينما العربية بعد الربيع العربي يتوقف على حاجتين: حركة الإبداع وحركة الإنتاج، وبالتالي حركة التوزيع. الثلاث نقاط دول من أهم النقاط التي يجب أن نتداولها ونتناقش فيها ونحاول نضع حلول شبه جذرية ولفترات قليلة. لا يمكن التنبؤ بأن احنا نضع حلول لفترات مقبلة كبيرة. يعني أنا لا أعتقد خلال الفترة القادمة سيتم إنتاج أفلام كبيرة، وإنما ستكون هناك أفلام لمجرد الاستمرارية، لمجرد طرح موضوعات بين لأن محدش عارف الأيام اللي جاية شكلها إيه. إذا كان هناك من يدعي أن الحرية لن تمس، لا، الحرية بدأت تمس وبدأت توضع أمامها العراقيل وبدأت توضع أمامها القوانين التي تحد الانطلاقها. حقيقة الفكر لا حدود لانطلاقه، لكن التنفيذ هو المهم. يعني قدامنا التلفزيون وقدامنا السينما، أنا بعتقد إن هتبقى في محظورات داخل الكاتب وداخل المنتج على إنه يقدمها، ويبقى عامل في حسابه وعامل في نظرته للأمور هل سيقبل هذا الإنتاج أو لا. إذا تحدثنا عن حرية الإبداع، الإبداع هيبقى مقيد بما يجري في مصر من أحداث. الإبداع سيتوقف فترة من الزمن ليعرف اتجاه الريح. ما يغرقوش الكلام اللي بيتقال إن لا حدود للإبداع. لا حدود للإبداع للمبدع في أن يفكر، لكن هناك حدود في أن يبلغ هذا الإبداع إلى المستوى المتلقي. المتلقي في الوقت الحاضر موجه أو سيضطر أنه يتقبل إبداع ملون باتجاهات معينة هي التي ستفرضها عليه الظروف اللي موجودة في مصر. أنا بعتقد الإبداع المصري ستقابله عقبات وأزمات كثيرة، وأعتقد أن هذا الإبداع سينعكس بالتالي على مستوى الإنتاج. الإنتاج هيتوقف لفترة ما، بل هو شبه متوقف في الوقت الحالي. لا تتوقعوا أن الإنتاج هيحاول يناقش قضايا حية وقضايا مهمة. الإبداع سيتوقف عند ما يمكن تمريره، عند ما يمكن عدم الاعتراض عليه، على ما يمكن أن يمر ويتقبله الجميع. لكن نعم، على ما يريدون هم. ما أنا بقول في حدود. فبالتالي هذه هي المشكلة الأساسية التي ستواجه الإبداع المصري. إحنا عندنا مشكلة في حرية الفكر، الصحافة مهددة، الإذاعات الحرة مهددة، الأفكار إلى حد ما سيضيق عليها. وأنا بقول هذا الكلام بمنتهى الثقة. الأفكار سيتم التضييق عليها، وبالتالي الإنتاج هينكمش إلى حد ما، ودي مشكلة. لأن معنى انكماش الإنتاج المصري إن الفيلم الأمريكي هيبدأ يغزو العالم من خلال التلفزيون، لأن برضو الأفلام الأجنبية التي ستعرض في مصر سيتم التوقف أمام توجهاتها. وده أخطر ما يمكن، أن يتم حصارنا داخل منظومة أفكار ضيقة. ما نقدرش نقول أكتر من كده. أعتقد أن هذه المقدمة اللي أنا قلتها بفتحها للنقاش وبفتحها لأن أسمع آرائكم، وإحنا برضو هنحاول وإحنا بنتكلم أن إحنا نكون حذرين في الكلام، وده شيء خطير. إن أنا أقول هذا الكلام لأننا من المؤمنين بأننا لسنا في دولة فيها الحرية الكافية لأن يتحدث كل إنسان بحرية كاملة رغم كل ما يقال وما يشاع.